وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. صدق الله العظيم. إخواني الأفاضل ورئيس الحفلة الميمونة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أخطب أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول موضوع سيرة النبي الفرقان في آيات القرآن. إخوتي في الله، ذات يوم جلست متفزئا ومؤدبا أمام القرآن وسألته: أخبرني عن وجه رسول الله. فأجاب القرآن: والضحى. قلت: أخبرني عن كيفية جمته. فأجاب: والليل إذا سجى. قلت: أخبرني عن لسانه. فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. قلت للقرآن: أخبرني عن عين الرسول. فقال: ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. سألت القرآن عن حال صدري. فأجاب: ألم نشرح لك صدرك. قلت للقرآن الكريم: أخبرني كيف كان إخلاق إمام الأنبياء عليه الصلاة والسلام. فأجاب: إنك لعلى خلق عظيم. سألته عن صلته مع ربي. فأجاب: فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. وتارة قال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. قلت للقرآن: أخبرني عن أهل بيتي. فأجاب: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وتارة قال: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. قلت: حدثني عن مدينتي. فأجاب: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سألت القرآن عن أوصاف سيد الرسل عليه الصلاة والسلام. فأجاب: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سألته عن أصحابه عليه الصلاة والسلام. فأجاب: أولئك هم المفلحون، أولئك هم المؤمنون حقا، أولئك